قبل كنت بسهولة لاقي مناظر لبنانية تحيي تراثنا، مثل بيت قديم، مثل رجال عم يشتغل بالفخار. اليوم قلت كتير، بس بعدني بنبش عليها تصورها. إحياء تراثنا قضية بتستحق نشتغل كرمالها. انضموا لقضيتنا تنحيا تراثنا.